السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم خواتاتي على قناتي، ومرحبا بكم في فيديو جديد وطلبية جديدة. كما تعودتوا نشارككم جميع الطلبيات مع كل الأسرار وكل يعني les astuces اللي نحتاجوهم، و même حتى سعر البيع. تبعي معايا الفيديو حتى التالي. نديروا هذا ال layer cake، كيكة الطبقات، مع شوفوا مع كل شيء، كل حاجة تسحقوها غادي تشوفوها في هذا الفيديو. يعني ورشه مجانية في تعلم كيكة الطبقات اللي هي layer cake. حبيباتي نسحقوا للجينواز تاعنا القطر تاع ال cerceau 15 سنتيمتر، يعني نحتاجو 5 حبات بيض. نديرو نفصلوا الاصفر على الابيض. هنا بعد ما درت الابيض وحده درت له رشه تاع الملح و150 غرام سكر. درت لكم القاعدة تاع كل حبه بيض 30 غرام سكر، كل حبه بيض تدي 30 غرام سكر، يعني 5 بيض نسحقوا 150 غرام سكر. ça y est دروك ندير هذاك البيض نطلعه بال batteur، وهذيك الرشه تاع الملح اللي غادي تساعدني وتساعد هذاك البيض باش يطلع لي غاية. بال batteur من الدرجة الاولى بشوية نطلعوه حتى نوصلوا للدرجة التالية كاع. نبقوا نضيفوا في هذاك السكر على دفعات بالتدريج، نضيف في نفس الوقت راني نحرك بلا ما نحبس هكا حتى نتحصلوا على هكا كل غيمة. بعد اللي ولات لي هاك نروحو نجيبو صفار البيض هذاك 5 حبات وندخلو فيه بالحبه. شوفوا حبه ندخلها غاية غاية، نزيد الزوجة نزيد الثالثة وهي رايحة. يعني هذه الطريقة بزاف بزاف ناجحة للجينواز تاعكم. كي كملت البنات دروك نتحقوا الفرينة 150 غرام toujours، بكل بيضة يقابلها 30 غرام تاع الفرينة، 5 بيضات يعني 150 غرام فرينه. الفرينة والسكر يكون عندهم نفس ال grammage. نغربلها على 3 دفعات مع مغرف صغيرة تاع la vanille، ونغربلها بال fouet، ندخلو هكا ونخرجو عفوا من تحت للفوق باش يدخل لي ديك الفرينة، وفي نفس الوقت نحافظ على l'appareil تاعي اللي راني مطلعتها. يعني نفس الطريقة اللي درنا الجينواز تاع القلب في الفيديو السابق. هنا اللي تخدم الطلبيات ولا تبغي دير كيكات لولادها ولا لدارها ولا تبعني حتى التالي، تشترك في القناة. على بالي باللي رمضان راه قريب والعيد راه قريب، تحتاجوا بزاف وصفات تاع حلويات وتاع هاد الصوالح. شوفوا الشيرات بعد اللي دخلت كاع كمية الفرينة خليت الخليط تاعي على جهة، وجبت لكم ال cerceau راني بالمسطره قدامكم. القطر تاعه 15 سنتيم والعلو تاعه 15 سنتيم، 15 على 15. هذا البنات يدير 40 mille، يدير 40,000، ويختلفوا الاسعار حسب المناطق، كل ولاية وكيفاش، وكل حانوت وكيفاش. des fois تلقي حانوت حدا حانوت منقصين على بعضياتهم هذيك 5000. نجيب الاولى درت الدهان فيه، شتوني دهنته غاية بالدهان. بعد درت طبقه تاع الومنيوم، ديري طبقه ولا زوج تاع ورق الالومنيوم، يعني نفس المبدا اللي درنا به ال cerceau تاع القلب في الفيديو السابق. من بعد هنايا بعد ما زيرت هذاك الالومنيوم غاية، درت القاعدة تاع ورق الطبخ دائرة هكا قد هذاك ال cerceau تاعي، نديرو القاعدة. بعد نجيبو تاني ورق الطبخ ونلصقوه بهذاك الدهان، غادي يلصق لي غاية. شوفوا راني غلفتها غاية بال papier cuisson، وكما قلت لكم تاني لازم نحطو سني تحته، لازم درته تحت هكا فوق سني، وجبت هذيك الخليط حطيته كاع، والفرن تاعي راه ساخن على 170 درجه. نديرو هاد العفسة تاع ال cure-dent اللي بزاف ضرورية، ما تنسوهاش، راني نعطيكم كل خطوة بحقها، يعني كل حاجة راني نديرها عندها سبه في النجاح تاع هاد الجينواز. نخبطها هكا غير زوج خبطات ولا خفاف، ندخلها للفرن مشعول غير من تحت، نار ناقصه، ما تحليش عليه ال four حتى تفوت ساعة. انا طابت لي ساعة و20 دقيقة طابت، parce que كنت منقصت لها النار، خليتها طيب في غرضها، ما حليتش عليها حتى فاتت لي ساعة و10 دقائق. بعد ما طابت لي شوفوا نديموليها، نقلع ال cerceau، نقلع هذاك ال papier cuisson، نقلع ال papier aluminium. شوفوا لي العلو تاعها هنا ما شاء الله طلعت لي غاية. راها شوفوا كلشي راني نخدمه بالمسطره قدامكم، 10 سنتيم العلو تاعها، يعني طلعت لي ب10 سنتيم. نخلوها تبرد مليح مليح. انا درتها papier film وخليتها ليلة كاملة، درتها ليلة قبل. قد ما تخلوها تريح قد ما غادي تعاونكم في الخدمة وتتقطع لكم غاية. انا قطعتها بالخدمي، طراسيت الاولى وقطعتها على 5 طبقات، يعني هاد 10 سنتيم تتقطع لكم على 5 تاع الطبقات كيما هادو. شفتوا شعرها شابه. دروك نروح نجيب الشونتيي. شوفوا غادي نعطيكم عفسه للشونتيي تخرج لكم كيما يبغي الخاطر. كاس تاع غبرة الشونتي، كاس تاع ام وليد، مع كاس قل صبع ما يكون الماء normal من المطبخ تاعك، ماشي من الفريجيدير وماشي دافي ولا normal، من القرعة تكبي وتخليها ربع ساعة. شوفي غادي نخلط بال fouet، نخلط ونخليها تريح 10 دقائق ربع ساعة فوق ال potager تاعي. في هذا الوقت انا راني ندير في حاجة واحدة اخرى. بعد ما فاتت لي ربع ساعة جبت ال batteur على ال vitesse الاول، نخلط غاية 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 على ال vitesse الاول. شوفوا كنت ديري هذه الطريقة تخليها تريح مع الماء، هذاك السكر اللي في الشونتي كاع غادي يذوب، غادي تطلع لكم ما تامنوش كي غادي تطلع. نبدا بال vitesse نزيد بشوية بشوية ونطلع، عطوها الوقت في تطلع، surtout لا درتيها في ال pétrin اعطيها الوقت، اعطيها حقها في ال batteur تباتيها غاية. شوفوا شحال طلعت، تضاعف لي كميتها، كاس داير لي récipient متوسطه. شوفوا قداش نقسمها على زوج، parce que هاد الكيكه غادي نحشوها بال chantilly وال fourrage، دوك تشوفوهم بعد شهو على حسب طلب الزبائن. كيما هاد الطلب تاع كان على هاد ال fourrage، تنجموا ديروا الغاناش يعني بلا موس كيما تبغوا. قسمتها على زوج، درت ملون الشوكولاتة، تعرفوني نخدم بزاف ملون الشوكولاتة، درت زرق ووجدتهم. شوفوا شحال يدير يوسخ لي يدين وكاع، بصح لا غالب سمحوا لي عييت تغسل فيها ما يطيرش. رحت جبت ال cerceau تاعي نحطو تحته sous-tarte هذا تاع 20 سنتيم، 20 سنتيم parce que هو فيه 15 سنتيم يعني تاع 20 سنتيم. نحط الطبقة الاولى اللي تجي كاع من تحت، ونروح نجيب الشربات. الشربات تاعي درت كاس سكر في زوج كيسان ماء، درت شريحة تاع ليمون، خليتهم بعد 10 دقائق من الغليان طفيت عليها تبرد، ومن بعد زدت لها هاد العطر تاع البندق، عطاها بنه خيالية. عطر البندق درتها في الشربات تاعي باش تجيني بنتها شابه. ونبدا نشرب في الجينواز، نشربوها غاية وتاني ما نشربوهاش بزاف sinon طيح لنا هذه layer cake، هذه كيكة عالية. من بعد كنت هذيك la chantilly تاعي البيضة والزرقاء كل وحده درتها في poche ونبوشيها هكا الداخل. عندي هاد المغرف اللي معوجتها خلتها spécial les gâteaux هكا، خلوها spécial تخدموا بها ولا تقدي تعوجيها ومن بعد ترديها كيما كانت باش تساعدك هكا étaler bien هذيك la crème الداخل. شوفي من بعد هنا غادي نزيد لها الكراميل، كان الحشو تاعها كراميل كابريز، هذه ذوق الكابريس. شوفوا طردقت لي هنايا، خليت لكم باش تشوفوها باش ما تقوليش طردقت لك تعاودي تحلي la poche وتعاودي، غير ديك la poche كيما هي دخليها في poche واحدة اخرى. هذا مكان. درت هنا كمية من الكراميل هذاك تاع الكابريس. من بعد جبت الجوز القرقاع، القرقاع بعد ما تغسليه غاية وتنشفيه غاية bien sûr، وكنت حمصته تحميصه خفيفة برك في المقله، وغادي نقطعه غير بيدي. الجوز اللوز هاد الصوالح كي ديروهم في الكيكه الداخل غير بيدك فتيهم باش يجوا باينين، كي تقطعي وكي تاكلي تشوفي ديك الحبة ما تطحنيهمش. دروك نبدا نكمل. درت الطبقة الزاوجه شربتها toujours، درت كريمة زرقاء parce que درت بيضة زرقاء بيضة زرقاء راكم شايفين. ومن بعد درت feuilletine، ما بغيتش نزيد معاها لا شوكولا لا كراميل باش نقص شوية درجه الحلاوة، غادي quand même تجي بزاف بزاف حلوة. درت طبقه مليحة من ال feuilletine باش تقرمش لي، درت فوقها نقطة تاع la crème باش تلصق لي la génoise فوقها. toujours ديري جينواز، شربي، ديري la crème تاعك، ايطاليها غاية. نعاود نديرو طبقه من الكراميل والجوز، يعني نسرع الفيديو ال maximum، منها باش تشوفي ما تخفى عليك حتى حاجة، ومنها باش ما نطولهاش عليك اختي العزيزة. زدت درت الجوز، درت الكراميل تاعي، عاود بلحت بطبقه toujours، شربي وديري هكا حتى كملت. شوفوا بعد ما كملت جات عالية ما شاء الله، راهي قد cerceau يعني راها 15 سنتيم. شربت شريبه غير خفيفة هذيك الطبقة التالية، la crème اللي بقات لي بلعت بها كاع هكا. ودروك نغلف هاد الكيكه تاعي بال papier film، ندخلها فريجيدير ليلة كاملة ولا نهار complet تاني، يعني تخصها تدي وقتها باش تجيك نتيجة رائعة. انا كي تكون عندي طلبية تاع كيكة نبغي الطلبيه تجيني قبل على الاقل 4 ايام من قبل باش ندير حساباتي. جبت السيشوار بعد ما جبتها من الفريجيدير الغدوه، جبت السيشوار ولا ال chalumeau ولا عندك، فوتته كاع الاطراف تاع ال cerceau باش يخرج لي facilement، وديموليتها. وشوفوا لي هنا العلو تاعها وشوفوا لي الجمال تاعها ما شاء الله. طلعت ال chantilly toujours كيما قبيلة، كاس تاع شونتيي درت نفس الطريقة، قسمتها على زوج، جبت البيضة والزرقاء. هنا راني نوريكم باللي هاد الخطوة ضرورية، lissage تاع الشونتيي لازم ديري هاد الخطوة بال spatule ولا la maryse. شفتوا كيفاش كانت ندير la chantilly البيضاء ومن بعد الزرقاء، نقعد ندير لها هكا نخرج منها كاع الهواء، ما ديرليش كاع الشونتيي تاعي، ما ديرليش هادوك التقابي ولا الحبيبات. صاي وهنا راني نخفف ال lissage، غادي ندير لكم فيديو عليه spécial، الا كنتو intéressés خلوا لي في les commentaires نوريكم كاع كيفاش ديروا ال lissage عفوا تاعكم. على هذه راني نسرع شوية. l'enduit شتوها LC خدمت بها la crème الزرقاء، درت هكا من الفوق، عندي papier photo درت imprimé ت هاد ال thème تاع Boss Baby وهكا، وبديت نلصق، قطعتهم بالمقص وبديت نلصق papier photo. نتيا خرجي من Pinterest ولا دي هكا من الفيسبوك ولا التصويره تاع ال thème وعطية للسيبر ولا اللي imprimé ولا imprimer في دارك، المهم يكون في papier photo. والنتيجة ها هي قدامكم حبيباتي. الا بغيتوا الطلبيات هنا من تلمسان، الرقم راه امامكم في la carte. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. بالنسبة لسعر البيع حبيباتي، انا حسبتها 250 الف، هذه كيما راكم تشوفوا فيها بالتفاصيل تاعها بال fourrage تاعها، نقامت لي يعني بعتها عفوا 250 الف. وقولوا لي رايكم في التعاليق الشيرات، ديروا لنا j'aime و abonnez وروحوا للتيك توك وانستغرام. سلام.